السلام عليكم اخوتي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ شحال ما عملنا لكم شي فيديو. اليوم ان شاء الله نعدل لكم هذا الفيديو هذايا من فالنسيا. مشينا حتى من فالنسيا باش نخدموا هذه الخدمة هذه. عيطوا لنا واحد الاوتيل باش نعاودوا لهم هاد، المهم هاد البيوت هادي ديال الاوتيل غنعاودوهم لهم حيت كانت فيهم هاد السيمه هادية محروقه، ونعدلهم لهم هاد ال matériel هدايا مورتكس. مورتكس هو احسن matériel كاين دابا هنايا. هاد ال matériel هدايا كيجي من بلجيكا، يعني حتى في اسبانيا ما كاينش، يعني من بلجيكا كيتصنع هاد ال matériel هدايا. وهاد ال matériel غالي بزاف، ديك الشكاره واحدة كتعمل 1800 درهم. بالنسبة لاول حاجة كنعدلو هاد ال primation هدايا باش كنحيدو الغبرة اللي كتكون في ديك الحيوط. من بعد ملي كنحيدو ديك الغبرة كيقصح شوية الحيوط حتى هما، استغفر الله، كيقصحوا الحيوط وداكشي. المهم كنبداو محيط بحيط بشوية، كدهنو بال rouleau عادي، يعني ماشي شي حاجة صعيبة، يعني اي واحد يقدر يعدل الخدمة هادية. يعني primation préparation، يعني préparation ساهل بزاف، يعني اي واحد يقدر يبريبارا هاد الحيوط هادوما. المهم هاد الغرف هادوما تقريبا كاملين فحال بعضهم، يعني كنصوركم بيت بيت. دابا انا اللي كنصور هو اللي كيعمل هاد الخدمة هادية باش نصورو وصافي. هاد الاوتيل هذايا جا في شاطيبه، شاطيبه جات قريبه على فالنسيا، Comunidad Valenciana. المهم بعد ملي كنعدلو هاد primation هذايا كنعدلو الشبكة. الشبكة ضروري ما تعدل الشبكة باش ما كيخرجوش هذيك الشقايق من بعد. المهم كتسمى هي كتبروتيخي شي حاجة. كنعدلو الشبكة وكنعدلوها بهاد point d'union هذايا، لصق عادي كتلصقها. من بعد ما عملنا اليد الاول، هذا اليد الثاني ديال هاد ال matériel هذايا مورتكس، يعني عادي diana مزيانه، يعني spatula اللي في يدو كنقولوا لها يعني باسباني ولا diana. صافي كتبار كتطلق ال matériel. يعني خصك اول حاجة تعمر القنوته كامل، تبدا من الفوق، يعني دائما خصك تبدا من الفوق، من بعد كتزيد تعمر بشوية بشوية حتى كتسالي الحيط. هذا المورتكس هذا كتخدم يعني اليد الاول واليد الثاني كتخدم من فوق منه، يعني ما كتخليهش حتى يبس، يعني كتخليه يلا كيبدا يبس شوية ومن بعد هنا كتعاود فوق منه. خصك تخليه، يعني ما تخليهش بحال ضروري خصك تعمرو كامل وتخليه liso، ما تخليش بحال ديك الرياضات بحال اللي كيبان لك هنايا في التصويره، يعني هذيك ما خصوش يبقاو، خصك تزولهم، يعني خصك شوية بشوية حتى تزولهم. ومن بعد اليد الثاني كيتعوض داكشي كامل، يعني خصك تخلي ال matériel في الموطع كامل، يعني ما عندك تنسى شي موطع خاوي ما تعملوش ال matériel. يعني كاين cursos كيعدلوا هاد على حسب هاد ال matériel هذايا، كيعدلوا بعض ال cursos الا بغيتي تتعلم شي حاجة هنايا في ديال مالاكا. وهاد الخدمة هادي واعرة بزاف ومطلوبه يعني في اوروبا كاملة، يعني كاين شي باقي اغلبية ديال بنادم ما كيعرفش هاد الخدمة هادي، يعني ماشي بحال الصباغه ولا بحال pintura، يعني اي واحد يقدر يخدمها، ولكن هاد الخدمة هادي لا، هاد الخدمة هادي صعيبة شوية، يعني كتخدم بال diana وهادي صعيبة شوية وفيها ال dibujos، تخلي ال dibujos وما خصك يتحرق بزاف. المهم هاد الخدمة هادي صعيبة، ما ديما كتشوفوا الحيوط راهم مساليين. دابا حنا بدينا في الارض، يعني في الاول كتعمل الحيوط، من بعد كدوز الارض، يعني كتبدا من الحيوط عاد كدوز الارض، يعني ما تقدرش تبداهم كاملين مع بعض، يعني شوية بشوية. تقريبا كتخلي شوية dibujos كما كتشوف. ومن بعد اليد الثاني هو غير باش كتبلاستيسر، يعني باش كتعوضو وصافي. يعني اليد الثاني كيجي ساهل شوية على اليد الاول، هو اللي صعيب هو اليد الاول، كتبدا اليد الاول ومن بعد اليد الثاني يعني ساهل شوية. يعني ضروري ما خصك تطلق ال matériel مزيان، تعمر ال matériel ومن بعد كتطلقو كما كتشوفوا معنا حتى في الفيديو. صراحة الله الخدمة يعني ماشي صعيبة بزاف وماشي ساهله بزاف، يعني مع الوقت بنادم كيتعلم شوية بشوية، كدير التجربة على هاد الخدمة هادي. وهاد الخدمة ديالها كتخدم يعني صراحة الله كتخدم غالية، يعني ماشي رخيصة، يعني تقريبا هاد الخدمة هادي يعني 1000 درهم للمترو، اقل حاجة 1000 درهم. هذا المورتكس هذايا، يعني المورتكس هذا كيتخدم غالي، يعني اقل حاجة 1000 درهم، و كتسمى اكثر حاجة كيكون يعني 1200، 1300 درهم للمترو. يعني هذا كتخدم بالمترو. هذه واحد البيت كان في جهة فوقيه. في الطبقه رقم 2. كما كتشوفوا معنا هما ال panneaux، يعني الحيوط راهما مساليين. هو كيعمل اليد الثاني، يعني اليد الثاني باش كيفيني به وصافي. صراحة الله كيبقى واعر بزاف، وهذا هو النتيجة النهائية اللي كانت الفوق. كما كتشوفوا هكذا كيبقى، يعني ماشي كيبقى فحال الصباغه ولا شي حاجه، يعني كيبقى فيه الديبوخوس، يعني واحد الجهه يعني محروقه، واحد الجهة يعني claro يعني مفتوحه، واحد الجهه. هادو هما الاوطيلات. الصراحة الله الاوتيل رخيص بزاف بزاف.